فتحت الجلسة. نادي على القضية رقم 1. القضية جاهزة يا فندم، والجلسة مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل تترافع. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، حصريات درامية. إذا كانت شخصية المجني عليه في هذه القضية تتسم بالغرابة والانحراف، فإن شخصية المحيطين به والمتعاملين معه لا تخلو أيضا من الغرابة والانحراف وشذوذ الدافع وفساد السلوك. ومن ثم فلقد كان البحث عن الجاني وسط هذا الكم الكبير من التناقضات النفسية والاجتماعية وهذه الأنماط المريضة من السلوك الإنساني الخاطئ، كان البحث وسط كل هذا مرهقا وشاقا، لكنما أثمر الجهد أخيرا وبتوفيق عظيم من السماء، واهتدينا إلى الحقيقة، وانكشف النقاب عن الغموض الشديد الذي اكتنف أحداث هذه القضية ومنذ البداية. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، سنضع أمام عدالتكم تصورا كاملا لكل ما توفر لدينا من تفاصيل ومعلومات وأحداث كثيرة متداخلة، وسندع الوقائع بعد ذلك هي التي تتحدث إليكم. وهي تبدأ ببلاغ عن وجود قتيل في العقار رقم 3 شارع 9 بتقسيم الأراضي الكائن. التحريات يا فندم بتؤكد ان المجني عليه من اكبر تجار الحبوب المخدرة، رغم انه اتحكم عليه قبل كده الا انه رجع لممارسة نشاطه مرة تانية. الأوراق فعلا بتؤكد الكلام ده حضرة الضابط بالنسبة للمجني عليه منصور العيسوي. والواضح يا فندم انه وسع نشاطه وكان بيتعامل تقريبا مع كل انواع المخدرات ومع كل المتعاطين للحقن والحبوب والافيون والهيروين. والثابت ان الأداة المستخدمة في عملية القتل عبارة عن جزء مكسور من إزازة بتحوي بقايا من مخدر. معنى كده يا فندم ان القاتل مش بعيد عن دايرة المتعاملين مع المجني عليه. تحرياتك بتؤكد يا حضرة الضابط ان المجني عليه كان له مساعدة، واحدة ست بيستعين بيها في الترويج لبضاعته وفي إعطاء الحقن لزباينه. فعلا يا فندم، واسمها الشهية أدري، وهي موجودة فعلا دلوقتي. يبقى تدخل نسمع أقوالها حضرة الضابط. اهو كنت بدي الحقن والسلام، لكن صدقني يا بيه انا ما كنتش اعرف انها بالشكل ده ابدا. المهم انك فعلا كنت بتساعدي المجني عليه في اعطاء الحقن لزباينه المتعاملين معاه. ايوه يا باشا. وبالتأكيد تعرفي اللي بيترددوا عليه واللي كنت انت بنفسك بتديهم حقن المخدر. اهم كتير يا باشا، على كل صنف ولون، الكبير والصغير، ولاد ناس ولاد لا مؤاخذة يعني. لكن اكيد تفتكري بعضهم كويس. اشمعنى يا باشا؟ يعني مثلا كانت لهم مواقف معينة، خصومات، عداوات، خناقات مع المجني عليه. اهو كان في الجدع ده اللي اسمه عباس باريزة، ده كان من المترددين على المجني عليه. ايوه يا بيه، وكان دايما يتخانق معاه ويزعق ويعلي صوته ويهدد الله يرحمه منصور انه لو ما خدش الحقنة هيعمل ويسوي ويقلب الدنيا فوق دماغه يعني، ويرتكب الجريمة ويقتله. الله اعلم يا بيه، لكن في اخر مرة شفته فيها عند الله يرحمه كان زي المجنون، بيصرخ ويعيط ويوطي يبوس لا مؤاخذة رجل الله يرحمه عشان يديله الحقنة شكك، وسمعته كمان بيقول له ابوس ايدك، ابوس رجلك المرة دي وبس، وبعد كده لو ما جبتش الفلوس ارميني من الشباك، عرفني بأي حاجة، لكن المرة دي عشان خاطري. لا يا شاطر، بطلنا خلاص الشؤون الاجتماعية، بطلنا المجاني ابو ببلاش. معاك فلوس تدفع تاخد الحقنة، ما معاكش فلوس تاخد روحك وتمشي من هنا وحالا. عشان خاطر يا منصور، ابوس ايدك المرة دي، وبعد كده مش هتشوف وشي خالص. انت هتمشي ولا اشيلك واحدفك في الشارع للكلاب عباس؟ اخد الحقنة واحدفني لآيات وحاجة، ان شاء الله للقطط للكلاب. طب عليا النعمة ما انت واخد حقنة الا اذا دفعت حقها وتمالها كمان. منصور تخليش اعضك يا منصور، تخليش اذيك بالقهوة يا منصور. امشي يا هبل. يبقى ويلك مني يا منصور يا عيسوي، لو ما كنتش اخليك تقول يا ريتني، ويمكن كمان ما تلحقش تقولها.
يا ويلك مننا منصور، يا ويلك يا منصور. معنى كده ان الجدع اللي اسمه عباس باريزة فعلا هدد المجني عليه، وانت سمعتيه يا شمية. ايوه يا بيه، كان عامل زي المجنون والشر بيتنطط من عينيه والعياذ بالله. وما شفتوش بعد كده؟ لا يا باشا، بعدها حصل اللي حصل بقى، الله يرحمه منصور. وتفتكري واحد زي عباس ممكن يرتكب جريمة زي دي ويقتل المجني عليه؟ المدمن يا باشا لو اتحرم من لا مؤاخذة الهباب اللي بيتعاطاه بينقلب لمجنون، حيوان سعران، لا له صاحب ولا حبيب ولا عقل ولا دين، وممكن يقتل ويسرق ويعمل أي حاجة. ربنا يرحمنا يا باشا، ربنا يرحمنا. الإدمان يا فندم ممكن يعمل أكتر وأفظع من كل ده مع الأسف. والمدمن بالشكل اللي عليه واحد زي عباس طاحونة أو عباس باريزة ده في حالة حرمانه من المخدر لفترة معينة مؤكد بيفقد كل قدرة للسيطرة على نفسه وعلى أعصابه. فعلا يا فندم، والدرجة اللي يدفعه لارتكاب الجريمة. والمؤكد يا حضرة الضابط إن المدعو عباس وصل فعلا للحالة دي، وإنه تحت سيطرة حرمانه من المخدر واحتياجه الشديد له ارتكب الجريمة وقتل المجني عليه. المهم يا فندم إن عباس باريزة موجود وممكن تسمع أقواله. خلاص يدخل يا حضرة الضابط. ايوه يا بيه، أنا عباس طاحونة البكري، وبلا مؤاخذة معروف بعباس باريزة. كنت بتتردد على المجني عليه منصور العسوي يا عباس؟ كان صاحبي وابن حتتي، ربنا يرحمه. وكنت برضه بتتعامل معاه؟ تعامل معاه ازاي يا باشا؟ كنت زبون عنده، بتاخد عنده الحقن والحبوب والزفت اللي بتتعاطاه. يعني الحمد لله بيه، الحمد لله بطلت كل الهباب، والحمد لله والشكر لله. الحمد لله. ايه بطلته بعد ما انقتل المجني عليه؟ ايوه انا بطلت يا باشا. لكن حصل انك هددته. هددت مين؟ عباس. ايوه يا باشا، ايوه حصل يا عباس انك فعلا اتخانقت مع المجني عليه وهددته لانه رفض يديلك الحقنة من غير ما تدفع له تمنها، وانت ما كانش معاك فلوس تدفع له. طب وبعدين يعني؟ وبعدين دي انت اللي تقولها. اقول ايه يا بيه؟ تقول الحقيقة وتعترف حالا بانك نفذت تهديدك وانتقمت من المجني عليه وقتلته. قتل لا، انا مش بتاع المواضيع دي ابدا يا بيه، انا ما قتلتش. لكن تحت تأثير حرمانك من المخدر ممكن تعمل كل حاجة وأي حاجة وترتكب جريمة وتقتل. أنا هقتل يا بيه، مش ممكن يا بيه. الإدمان ممكن يخليك قاتل وفي أي لحظة، وده فعلا حصل. يعني إيه؟ يعني تعترف يا عباس. لا أنا هقول اللي أنا سمعته ويروح ما بعدك روح. شوف يا بيه، أنا كنت رايح بالليل بعد نص الليل بشوية، خدت لا مؤاخذة من أختي اللي في بحري قرشين سلف، ورحت بيهم على الله يرحمه منصور ادفع له ولا مؤاخذة اخد الحقنة. ورحت له تاخد الحقنة؟ ايوه باشا، لكن واني طالع السلم سمعت صوت البت شمية. دي اللي بتساعد المجني عليه وبتدي لزباينه الحقن. ايوه بيه، سمعتها واتلمحت بيها واقفة مع الواد هيما يطلع مين هيما ده؟ اني اسمع بقى انه خطيبها. وبعدين سمعتهم بيتكلموا بيه وهم واقفين على السلم، وسمعتها وهي بتقول له ايوه تطلع له دلوقتي يا هيما. ما تخلينا الصبح يا شمية. الصبح ما ينفعش يا روح قلبي، منصور دلوقتي في دنيا غير الدنيا، سرحان يا اخويا مع العفاريت ولا داري بحاجة خالص. دي فرصة بقى يا هيما. وتفتكر يعني ممكن يوافق؟ وهو في الحالة دي مش هيقول لا، وتقدر تاخد منه كل اللي انت عايزه. خلاص نطلع له شمية. بقول لك ايه يا هيما؟ ايوه خليك حنين عليه، مفهوم يا روحي؟ مفهوم. اطلع انت بقى وانا هوصل المشوار اللي قلت لك عليه. كنت بقول ايه؟ بقول لك ايه، انت ما تقولش، انت تطلع وانتهي، وابقى حصلني بقى على بيت خالتي وما تتأخرش عليا يا هيما. والكلام ده حصل امتى يا عباس؟ امتى وفين دي لا مؤاخذة ما بيجمعوش معايا خالص يا باشا. انت كنت رايح عشان تاخد الحقنة، يا ترى طلعت وخدتها برضو؟ لا يعني لما لمحت اللي اسمه هيما ده طالع لمنصور الله يرحمه، رجعت بظهري ومشيت واتصرفت في حتة تانية لا مؤاخذة. ما هو كان معايا فلوس. وسمعت ان المجني عليه انقتل بعد كده. ايوه الله يرحمه،
الله يرحمه ويحسن إليه. الموت علينا حق كلنا يا بيه، الله يرحمه. المؤكد يا فندم إن المدعوة الشامية والمدعو إبراهيم أو هيمة فعلا في حكم المخطوبين. أنا كنت طلبت استدعاء المدعو إبراهيم كناني المشهور بهيمة، وتم استدعائه فعلا يا فندم. يبقى نسمع أقواله حضرة الضابط. وهو كذلك يا فندم. كمل كلامك يا إبراهيم. يا باشا أنا ما عملتش حاجة ومليش في اللي حصل ده كله. أنا طول عمري معروف في الحتة، كافي خيري شري وفي حالي. ولو حضرتك يا باشا سألت في الحتة يعني عن هيمة اللي هو أنا يعني ألف من يدلك عليا ويقول لكم أنت خطيب الشامية؟ أيوة يا باشا، قارين فتحتنا من حوالي سنة وشوية. وكنت تعرف طبعا المجني عليه منصور العيسوي بحكم إن خطيبتك بتشتغل عنده. أيوة يا باشا كنت أعرفه. أنت كنت عند المجني عليه ليلة الجريمة، الليلة اللي انقتل فيها؟ أيوة. وبعد ما نزلت من عنده عرفت من الجيران على وش الفجر كده يا باشا إن منصور العيسوي قتلوه. كان حد عنده ساعة ما كنت انت موجود معاه يا هيمة؟ لا، لكن الله يرحمه ما كانش مبسوط وكان متضايق وأعصابه شايطة، وسمعت بيقول لي في وسط الكلام الواد ده باينه مش ناوي يسكت إلا لما أخلص منه وأبعده عن سكتي خالص. عباس باريزة غلبان وفنجاري بقه والسلام، بس هو الكيف اللي شديد عليه يا منصور. ده هيقلب الدنيا عليا يا هيمة، وهيفتح العيون عليا ويقوم الحكومة والمكتب ويعمل لي زيطة وشوشرة ووجع دماغ، واللي زيه بنقص منه. اهو يعني حاول ترضيه وتسكت لسانه. يعني ايه يا جدع؟ اهبل زي ده ياخد مني غصب عني؟ يلوي دراع عافية؟ لا يمكن يحصل ان واحد زي منصور العيسوي ينخ ويوطي ويسلم رقبته لجدع خايب واهبل بريالة زي اللي اسمه عباس باريزة. ده انا تقله يا جدع. لا ما بلاش منه الكلام ده، والتفاهم معاه يريح ويطمن ويبعد عنك لمؤاخذة اللي بالك. ده بيهددنا هيمة. ايوه بيهددنا وبيقول لي يا ويلك منا منصور، عايز يعلمني الادب لهبل. طب عليا النعمة لو شفته لاعملها معاه واخلص منه. الله انت بتقول ايه بس يا منصور؟ امال يعني اعملها هو صاحبي ويقتلني ولا يرشد عني؟ معنى كده ان المجني عليه كان متوقع من عباس باريزة انه ينفذ تهديده. ايوه يا باشا، وكان عامل حسابه لحاجة زي كده. وتفتكر يا ابراهيم ان واحد زي عباس ممكن يرتكب الجريمة ويقتل المجني عليه؟ اللي زي عباس باريزة يا باشا الادمان لمؤاخذة اكل عقله وهد كيانه، وممكن لمؤاخذة يعمل اي حاجة. ايوه بيه، الكيف والسم اللي بيتعطاه لحسوا مخه وخلوه ممكن يقتل، يسرق. اعوذ بالله. ما هو حاجة من اتنين يا سيادة الوكيل، إما إن المدعو عباس طلع للمجني عليه عشان ياخد الحقنة، وده بعد ما نزل من عنده المدعو إبراهيم كناني أو هيمة المشهور بهيمة يعني خطيب الشامية. وممكن جدا ما يكونش طلع يا حضرة الضابط، وزي ما قال في أقواله. على العموم الحقيقة برضو غير واضحة وغير مؤكدة، وده بيخليني أعيد سماع أقوال المدعو عباس باريزة، وده أكيد هيفيد التحقيق. أكيد يا حضرة الضابط. يا باشا أنا سمعتهم كويس قوي. وكنت واخد المخدر ولا لسه يا عباس؟ لا بيه، كنت فايق وصاحي وحلو وواخد بالي من كل حاجة. قول لي يا عباس. أيوة باشا. بعد ما سمعت الكلام اللي كان بين هيمة وخطيبته الشامية على سلم بيت المجني عليه، رحت مشوار قام ورجعت البيت على طول يا باشا. ما خرجتش تاني؟ لا يا باشا. عندك دليل انك فعلا ما خرجتش من بيتك يا عباس؟ دليل؟ ايوه في دليل يا باشا. اللي هو ايه؟ اللي هو الشامية. تقصد ايه؟ الشامية يا باشا جات لي البيت ولقيتها بتقول لي ما تزعلش من منصور يا عباس. ازعل ولا ما ازعلش بقى ما تفرقش يا شامية. هو يبان قاسي وقلبه زي الحجر، لكن الحقيقة غير كده خالص. يا شامية ده ملوش صاحب ولا حبيب. اتهيألك. الله، منصور صاحبه وحبيبه الفلوس وبس. ولو قلت لك ان هو اللي بعتني دلوقتي وقال لي لازما ولا بد
تقولي له يجي في التو واللحظة ويقابلني. يقابلني بمناسبة ايه وعشان ايه؟ عشان يصالحك يا أخي. ده أنا كنت ببوس إيده. وهو عايز يبوس راسك يا عباس، ومجهز لك كل اللي يعدل ويسلطن ويدندن ويروشن. منصور يعمل كده؟ سبحان الله. قوم يا أخي قوم بقى، ده محلفني ومحلفني لازما ولابد تروح له دلوقتي ودلوقتي حالا. لا اشمعنى دلوقتي؟ بقول لك مجهز لك مطلوبك وقاعد في انتظارك. الله انت لسه قاعد؟ ما تقوم بقى. يوه ما تقوم يا عباس، دي القعدة مستنياك يا راجل. ورحت فعلا يا عباس؟ الشامية فضلت ورايا بيه لحد ما قمت ورحت الله يرحمه منصور. وكان لوحده؟ كان مقتول بيه الله يرحمه. وانت عرفت انه مقتول امتى بالتحديد؟ وانا داخل البيت لقيت اللمة والهيصة والبوليس والخل وأمة لا إله إلا الله بيه. قالوا لي انت رايح فين؟ رايح فين؟ قلت لهم انا طالع لمنصور العيسوي. قالوا لي تعيش انت، منصور يتقاتل. منوعات الراديو، الله يرحمه. حصريات درامية. الغريب اولا يا فندم هو مروحها المفاجئ لعباس باريزة في بيته وتشجيعها له انه يروح ويقابل المجني عليه في شقته وفي الوقت ده بالذات. والغريب ثانيا انها وفي نفس الوقت تقريبا كانت مع خطيبها المدعو هيمة اللي طلبت منه يطلع يقابل برضه المجني عليه. والغريب ثالثا يا فندم ان عباس باريزة ما جابلهاش اي سيرة او لمح لها انه شافها وهي بتتكلم مع خطيبها وبتطلب منه يعني يطلع يقابل المجني عليه. والاغرب يا حضرة الضابط ان التناقض واضح بين اقوال الشامية واقوال عباس باريزة. ازاي يا فندم؟ واحد فيهم ما قالش الحقيقة كلها يا حضرة الضابط، ويبقى مؤكد واحد فيهم هو مرتكب الجريمة. حضرة الضابط ايوه. اولا تحرياتك وعلى وجه السرعة وبمنتهى الدقة عن المكان اللي كانت المدعوة شامية في الوقت اللي ارتكبت فيه الجريمة، يعني مطلوب تحديد المكان والزمان يا حضرة الضابط. هيحصل إن شاء الله. وثانيا يا ريت أقدر أسمع أقوال جديدة من المدعوة شامية أدري سلامة. وهو كذلك يا فندم. أنا ما أكدبش أبدا يا بيه. يعني فعلا رحتي لعباس باريزة؟ أيوة يا باشا. وكان إيه هدفك وغرضك من زيارته في بيته في الوقت ده بالتحديد؟ أصالحهم على بعض. تصالحي مين؟ عباس باريزة ومنصور العيسوي الله يرحمه. وانت يعني يهمك قوي انهم يتصالحوا ولا يتخاصموا يا شامية؟ بصراحة يا باشا أنا كنت خايفة على الله يرحمه منصور. خايفة عليه من مين؟ من عباس يا باشا. عباس كان ناوي على الشر ومنصور كان خايف وقلقان منه. قلت هدي النفوس وصالحهم وكمان أطمن منصور في الوقت نفسه من ناحية باريزة. وده اللي خلاكي تشجعي عباس باريزة انه يروح ويقابل المجني عليه وفضلتي وراه لحد ما راح له فعلا؟ لا أنا قلت له يروح لمنصور واخدت بعضي ومشيت ومعرفش ايه اللي حصل بعد كده، راح ولا ما راحش معرفش بقى، لكن أكيد هيكون راح له يا باشا، أصله ما استغناش عنه أبدا. برضو ما قلتيش الحقيقة. أني حقيقة يا باشا؟ انت رحتي لعباس باريزة بغرض واحد وهدف واحد، هو انك تثبتي وجودك في مكان بعيد عن مكان الجريمة وفي وقت معاصر تقريبا لارتكابها. وانا اعمل كده ليه وعشان ايه؟ عشان تدي الفرصة لخطيبك هيمة او ابراهيم كناني يطلع للمجني عليه ويقتله ويبعد عن مسرح الجريمة في الوقت اللي يتواجد فيه واحد زي عباس باريزة. يعني انت وخطيبك المدعو ابراهيم. لا يا بيه لا، ابراهيم ملوش دعوة خالص بالمصيبة دي. ابراهيم ده يبقى انت يا شامية اللي لازم تعترفي. ايوه هعترف يا بيه، ايوه هعترف، بس والله العظيم 3 هيما ملوش اي صالح ولا له دعوة بالمرة بقتل الله يرحمه منصور. اللي حصل يا بيه، اللي حصل ان ابراهيم طلع فعلا يقابل الله يرحمه منصور. يقابله ولا يقتله؟ يستلف منه قرشين نكمل بيهم الشقة اللي هنتجوز فيها. ولما رفض يسلفه قتله؟ لا مقتول. اهدي يا شامية، اهدي واتكلمي بهدوء. ايه اللي خلاه يمتنع عن التبليغ عن الجريمة وقت ما اكتشفها؟ جرى يا بيه، جرى خايف، اصل ابراهيم ابن ناس وخجول وفي حاله وما كانش راضي ابدا عن شغلتي الزفت دي عند الله يرحمه منصور. وانت عرفتي ازاي بالجريمة؟ منه ولا من حد تاني؟ بعد ما رجعت من بيت عباس باريزة رجعت على بيت خالتي وهي تبقى برضو قربت من بعيد، وبصيت لقيته جاي لي عندها
وبيرتاش، وقال لي إنه تعبان ولازم يروح، وطلب مني أوصله. وفي السكة قال لي وحكى لي إنه دخل شقة منصور لقى مقتول والدنيا مقلوبة والحقن متبعترة، وزي ما يكون حد كان موجود قبليه وسرق منها ومن الدولاب اللي فيه الحبوب الزفت. قلت له حد شافك؟ قال لي لا. قلت له خلاص اسكت خالص. قال لي مش نبلغ أحسن؟ قلت له لا، خليها تيجي من غيرنا أحسن، نطلط وتيجي رجلينا وإحنا مش حمل ده كله. بس الكلام اللي قاله في التحقيق غير كده. الحقيقة هي اللي أنا بقولها يا باشا. وبعدين ممكن أقول لك حاجة؟ قول يا شمية، عايزة تقولي إيه؟ شوف يا باشا، بقى أنا لما فعلا يا فندم، التحريات الأخيرة والتفتيش اللي أمرت بيه سعادتك وبشكل مفاجئ أكد حاجات ومعلومات جديدة فعلا، وده لمجرد كلمة أو كلمتين اتقالوا بشكل عابر ضمن أقوال المدعوة الشامية أدري بخصوص العبث بمحتويات شقة المجني عليه. لا، والمحتويات الخاصة بالمخدرات والحقن والحبوب، واللي أكدت إن اهتمام الجاني والقاتل انصرف تماما لكل المتعلقات دي، وما اهتمش إطلاقا لا بفلوس ولا ذهب مثلا. والتفتيش المفاجئ لمنزل المدعو عباس طاحونة أو عباس باريزة أثبت وجود مجموعة كبيرة من الحقن ومن زجاجات المخدر السائل، إلى جانب مجموعة كبيرة من الحبوب والأقراص، واللي ثبت يا فندم إنها خاصة بالمجني عليه. والزجاجة المكسورة أو أداة الجريمة اللي انقتل بيها المجني عليه من نفس نوع الزجاجات اللي وجدت تحت سرير المدعو عباس باريزة وفي بيته. والبصمات اللي موجودة على الزجاجات دي هي نفسها بصمات المجني عليه. ويبقى الأمر بالقبض يا سيادة الوكيل. الأمر جاهز يا حضرة الضابط. ايوه انا يا بيه، انا اللي قتلته لان اللي زيه لازم يموت، اللي زيه لازم يدفع الثمن يا بيه، لازم يتعاقب، لازم يتعدم، يتشنق. احنا الاتنين غلط، والغلط لازم يتصحح. رحت له بوست ايديه ورجليه، شطني برجله وضربني، شتمني وشتم امي اللي ما حبتش حد في الدنيا غيرها. زلني كتير ومرمطني وهزقني، لقيت نفسي بمسك ازازه فيها السم الهاري، خدتها وهو حاول ياخدها مني ويضربني بيها. كنت زي المجنون يا بيه، ضربته بيها، ايوه. وبسرعة لميت كل اللي كان تحت عيني، حبوب، حقن، زفت وأطران وسم وقرف. يا أبي أنا المجرم اللي قتل المجرم. لا هو كان يستحق يعيش، ولا نستاهل المشنقة لأني مجرم. بعد الاطلاع على الأوراق وبعد سماع الشهود وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع وبعد الاطلاع على قانون المواد العقوبات والقوانين المكملة والمعدلة له، حكمت المحكمة حضوريا على عباس طاحونة البكري بالسجن 10 سنوات. رفعت الجلسة. بسم الله. فتحت الجلسة. القضية الأولى جاهزة يا سيادة الرئيس، وجلسة اليوم مخصصة لمرافعة النيابة. النيابة تتفضل. سيادة الرئيس، حضرات المستشارين،
إن غياب القيم والمثل يشجع دائما أصحاب النفوس الضعيفة لإطلاق رغباتهم غير المشروعة لتعيث في الأرض فسادا. وخير دليل على صدق ما نستهل به مرافعتنا اليوم هي واقعات هذه القضية التي بدأ التحقيق فيها ببلاغ رسمي إلى الشرطة بقتل المجني عليه، ليبدأ البحث عن القاتل بكشف الغموض الذي غلف الجريمة. ولكي لا نطيل على سيادتكم، قمنا بصياغة الأحداث حسب تسلسلها في الأهمية، فجاءت على النحو التالي. معقولة؟ مفاجأة مش كده؟ انت ازاي تتجرأ وتخبط عليا؟ بقالي اسبوعين مش عارف اشوفك. وتشوفني ليه؟ احنا جيران ليس الا. ايوه ده قدام الناس، لكن بيننا وبين بعض بقى احنا مفيش بينا حاجة يا امام. الله، طب عيني في عينك كده. ايه فيها ايه؟ كنت مخنوقة وكارهة نفسي فوريتك ريق حلو بس خلاص. هو ايه ده اللي خلاص يا فادية؟ غلطة ومش هتعود. وبصراحة بقى انا واحدة بحب جوزي وبقي عليه يا اخويا. عليا انا الكلام ده؟ عليك وعلى غيرك. ولو سمحت بقى لا تهوب ناحية باب شقتي بعد كده ولا توريني خلقتك، وخليك بقى جار حلو. ما انا حلو وانت حلو، بس اللي فرق بيننا مش حلو. قصدك ايه بقى بالكلام ده؟ بتروحي العمرية ليه؟ يو ببني بيت هناك. وبعدين وانت مالك بقى بتتجسس عليا ليه يا اخويا؟ بحبك يا فادية. يا امام اختشي، ده انا ست متجوزة وام لشاب كسيب وهجوزه يا اخويا قريب. وانت تشديني لبحرك وتغرقيني فيه وبعد كده تقولي لي الكلام ده؟ قصر بقى يا امام، قصر لحد من الجيران يكون طالع ولا نازل ويشوفنا يا اخويا واقفين على باب الشقة كده. يلا يلا اوعى بقى خلينا اقفل الباب. فادية انا مش كورة تلعبي بيها، لا انا لحمي مر. وغلاوتك عندي ديتك جواب بس ابعته لجوزي في الخليج اخليه يجي يشرب من دمك، ولا على هاني ابني اقرب يا اخويا، وانت عارفه بقى لما تفلت اعصابه ما بيشوفش قدامه. على العموم انا هديلك فرصة جميل تفكر فيها على مهلك يمكن تفوقي وتعرفي مصلحتك. سلام. تروح ما ترجع يا قادر يا كريم. ولا تشغلي بالي، انا هخلصك منه. لا يا زايد ابوس ايدك، انا مش عاوزه فضايح وسط الجيران واهل الحته. اللي زي ده صنف رزل ولازم يتقلع من جدره. هانت يا حبيبي هانت. هانت فين بس؟ دي المحكمه يومها بسنه. سنه ولا 2؟ احنا ناقصنا ايه؟ الحكم يا فادية. طلاقك من غريب جوزك بالمحكمه هيدينا فرصه نتجوز ونبطل نتقابل كل يوم والتاني زي الحراميه كده. ما تكبرش الحكايه بقى يا زايد، دي الايام بتجري ورا بعضها زي الفريره. وجارك امام سيبهولي انا هعرف ازاي اوقفه عند حده. انت اتجننت هاني؟ الله، هو اللي يخاف على امه يقلق علشانها يبقى اتجنن؟ تقلق لكن تحاسبني لا. انت ليه بترجعي متاخره من العمريه؟ هيكون ليه؟ ما انت عارف. لا مش عارف يا هاني، انا لو ما وقفتش على ايد العمال محدش هيشتغل، وعمر البيت ده ما هيتبني في سنته. ياما انت بترجعي الساعه 10 و11 بالليل ومفيش عمال مباني بتشتغل للوقت ده. ايوه يا اخوي، العمال بيخلصوا شغلهم المغربيه، بس انا لازم استنى واستلم بنفس اللي طالبينه. اهو النهارده اسمنت، بكره حديد، بعده طوب، وعلى ما استلم بقى والعمال تستف اجي من هناك لحد هنا الساعه تدخل في 10 و11 كمان. المفروض المعلم زايد هو اللي يستلم الحاجات دي. يا هاني زايد ده مقاول، يجيب عمال تبني وبس، ماله هو بقى ومال البضايع اللي بستلمها؟ امال صاحب ابويا اونطه. يو وهو عشان صاحبه نوقف له مراكبه السايره؟ ياما انت صعبانه عليا. يا اخويا ما يصعبش عليك غالي، بكره البيت يتبني ويتشطب، وبعدها عدل هدور لك على عروسه واجوزك. فك تكشيرتك الرزله دي بقى، خلينا نعرف ناكل لنا لقمه ونتعشى. يلا بسم الله. في ايه يا راجل عجوز؟ لا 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 مفيش. درويش، عينيك فيها كلام ياما وبقالك كام يوم بتحوم حواليا وعايز تقولهولي. ها
اتكلم. خايف يا معلم زايد، خايف اقولهولك تزعل مني وتاخد على خاطرك. ده انت زي ابويا يا راجل، ومربيني ومعلمني اصول الشغل، ومن غيرك ما اعرفش امشي شركة المقاولات. يعني مهما زعلتني لا يمكن ازعل منك. مادام كده يبقى اتكلم. ايوه اتكلم. في ايه يا درويش؟ الست فادية مالها؟ انت عارف مالها، وانا من رأيي تخليك في الحلال احسن عشان ربنا يتم نعمته عليك. لا لا لا، انت فاهمني غلط يا درويش. غلط صح، خدني على قد عقلي واسمع كلامي. قبل ما افهمك هسألك سؤال. الحب حرام؟ الحب نعمة واللي يكرهه يعمى. انا بقى بحب فادية وهي بتحبني. يا زايد دي متجوزة صاحبك وعشرة عمرك. لا بقى، ما تمسكنيش من ايدي اللي بتوجعني يا عجوز انت، واديني فرصة اكمل كلامي. عاوز تقول ايه يا زايد؟ الست دي جوازها من غريب ظلمها، كرهها في نفسها في الدنيا. حكيت لي عنه حكايات تشيب الشعر، ضرب ايه واهانات ايه وبخل وهجر بالسنين. ده بقاله 5 سنين يا راجل ما نزلش اجازة من الخليج عشان يشوف مراته وابنه ويطمن عليهم. تقدر تكلمه في التليفون، تبعت له جواب وتصلح ما بينهم. كرهاه يا درويش، كرهاه. وبعدين انا عارف طبعه، طول عمره اتم وما يبتسمش للرغيف السخن حتى. وده سبب يعني يخليك استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. درويش انا هتجوز فادية على سنة الله ورسوله. ازاي بقى وهي على ذمة غريب؟ فادية طلبت الطلاق من المحكمة وكلها شهر واتطلقها، القضية محجوزة للحكم. افهم من كده انها طلبت الطلاق من جوزها ورفض يطلقها. وتطلبه ليه وهي عارفة انه مش هيوافق؟ المحكمة سكتها اسهل. بس لو ليا خاطر عندك الكلام ده ما يطلعش لحد ولا تقوله لأي مخلوق عشان المسائل تسلك واتجوزها على سنة الله ورسوله. هتندم يا معلم. انا عمري ما مشيت في سكة وندمت عليها، اصلها طول عمرها يعني بالصلاة على النبي كده ربحانة والحمد لله. على العموم انا خلصت ضميري من ربنا وانت حر. ايه بقى يا هاني، انت كل يوم والتاني هتفتح لي محضر؟ هو السؤال حرم؟ لا طبعا، بس لما يستحق انه يتسأل. وبعدين قولي، مين بقى اللي قالك ان انا مأجرة شقة مفروشة في العمرية؟ اللي شافك طبعا. مين هو؟ قولي عليه. امام جارنا. يجيله ويحط عليه الظالم ابو لسان فلتان، داير يلسن بيه عليا وانا اشرف منه. ما جاوبتليش على سؤالي. ايوه يا هاني، مأجرة شقة مفروشة في العمرية عشان لما اتعب من مراقبة العمال اروح اريح فيها. يبقى امام كلامه صح. ما تجيبليش سيرته. وبعدين هو ماله بقى، أأجر شقة ولا ما أأجرش؟ هو هيحجر عليا؟ وانا مش من حقي اعرف حاجة زي كده. من حقك تعرف لما اكون مأجراها عشان اعيش فيها وسايباك عايش لوحدك هنا في شقة اسكندرية. لكن دي استراحة ووجودها يا اخويا زي عدم. خلاص سيبيها. حاسبها من غير ما تقول، لاني بروحها ساعة ولا 2 في الاسبوع، يعني ايجارها بدفعه على الفاضي. في حاجة كمان. ايه تاني يا هاني؟ انا هقابل المعلم زايد واتفق معاه يباشر الشغل بنفسه، ومن بكرة ما تروحيش العمرية، مالكيش دعوة بالبنى وعمال البنى. خلاص قابل زايد واتفق معاه كمان على كده، بس قبل ما تشوفه وتقول له اي كلام، زايد مش فاضي يا اخويا، مش فاضي يباشر الشغل بنفسه لانه مش فاضي. لو كده يبقى انا اللي هباشر الشغل بنفسي. وتسيب اكل عيشك؟ هو حد لاقي شغل في الايام دي؟ ايوه هاخد اجازة. ولزومها ايه بس؟ ما البيت خلاص قرب ينتهي ويدخل في التشطيب. ياما انا مش مرتاح لمروحك العمرية كل يوم. بقولك ايه، اوعى يكون امام لعب في دماغك وقالك عليا كلمة كده ولا كده. لا، ده انا اشرف من الشرف. ياما بس اخرس خالص وحسك عينك تكلمني في الموضوع ده تاني، فاهم؟ نهارك اسود، ايه اللي جابك هنا؟ جاي ابارك لك على البيت اللي بقى 4 أدوار. تعيش وتبارك يا امام. يلا بقى يا اخويا وريني عرض كتافك. ولو ما مشيتش؟ بقول لك ايه،
حنده العمال يقطعوك حتت. سبق وقلت لك انا لحم مر وما احبش حد يلعب بيها الكوره. كان يوم اسود يوم معبرتك واديتك ريق حلو. ايه اللي بينك وبين زايد يا فاديه؟ اللي بينه وبيني يا اخويا جواز شرعي وغريب. كان جوزي. انت اكيد مجنونه، ازاي تتجوزي واحد تاني وانت على ذمه راجل؟ الراجل اللي كنت على ذمته طلقتني منه المحكمه من 4 شهور. وغريب يعرف؟ كل شيء تم بعلمه. بس ده بيحبك، ازاي وافق على حاجه زي دي؟ ازاي؟ عنده كرامه يا اخي وما قبلش يعيش مع واحدة كرهاه. لو صادقه في كلامك كان غريب طلقك عند المأذون وبلاها المحكمة. ما انت قلتها بعضمة لسانك من شوية. بيحبني يا اخويا، وعشان بيحبني قال لي عفيني من طلاقك قدام المأذون وعليكي وعلى المحكمة. وانا فادية انت بقى يا حبيبي تروح كده تشوف لك واحدة غيري تسوق عليها رزالتك. بالبساطة دي؟ لا، انا عمري ما انضحك عليا ولا طار من ايدي طير. اعلى ما في خيلك اركبه يا امام. ماشي يا حبيبتي. خايفة من ايه بس؟ خايفة غريب لما يعلم يخرج عن طره ويقتلني. غريب بيخاف من خياله، ما يقدرش يقتل فرخة وانت عارفاه كويس، وإلا ما كنتش اتجرأتي وطلبتي الطلاق من المحكمة من غير ما يضرب. انا بقول يعني انت حاسة بالذنب؟ ذنب ايه يا اخويا؟ ده انا حبيتك واتجوزتك وانا صاحيه مصحصح. امال ايه اللي قالك كده ومخوفك من غريب؟ مش عارفه. بقولك ايه، ما تشغليش بالك بغريب، ولو عمل حاجه انا هصدر له. انا بفكر كده اول ما يوصل اجازه اكون في بيته واستقبله واكلمه في الموضوع كده بالهداوه. فكرك غريب لحد دلوقتي ما يعرفش ان المحكمه طلقتك منه واتجوزنا؟ لا ما يعرفش. وهاني ابنك، هاني لا اتصل بيه في التليفون ولا بعت له جواب اللي حصل؟ هاني من يوم ما اتجوزنا يا اخويا وهو مصدوم، ولا بينطق ولا بيبص في وشي حتى. امال بيجي يزورك ليه هنا في العمريه؟ كل ما يجي اساله السؤال ده ما ينطقش وياخد قعدته ويمشي، ولو بصيت كده في وشه تقول ده تايه عقله مش فيه. طب انا عندي حل. ايه هو يا زايد؟ خلاص قلت كل اللي عندك يا درويش. قلته، ويا ريتني ما قلته يا غريب. قصدك ايه؟ لو المعلم زايد ما غصبش عليا ما كنتش جيت لك وقلت لك الكلام ده، لكن اعمل ايه؟ اكلي العيش مر. على العموم كتر خيرك، عوضك على الله فيها وفي فلوسك اللي بنت بيهم البيت وكتبته باسمها. بس عارف يا غريب، انت السبب. ما تقلبش عليا المواجع يا درويش وخليني ساكت. اصلك صعبان عليا ونفسي ازيح عنك شوية وهون عليك. انت مش جيت بلغتني باللي حصل زي ما طلب منك زايد؟ خلاص سيبني في حالي بقى يا اخي. طيب يا سيدي، انا هاخدها من قصير وامشي، بس امانة ما تقهرش نفسك، لا يجرى لك حاجة وهي ما تستاهلش. بالسلامة يا درويش. طب مش عايز مني حاجة؟ بالسلامة يا درويش. خلاص انا ماشي اهو، السلام عليكم. بسلم لي على زايد. انا مش موافق على سفرك تاني للخليج. عاوزني اقعد اعمل ايه؟ ها؟ خلاص خسرت الجلد والسقط، وان كان عليك انت راجل وبتشتغل ومش محتاج للي يرعاك، ولو حبيت يا ابني تعيش مع امك وجوزها روح، انا ما عنديش مانع. انت مش فاهمني. عاوز تقول ايه يا هاني؟ انا قصدي هاني، انا طيارتي فاضل عليها 3 ساعات. قول اللي عايز تقوله وخلصني، خلينا نلحق الطيارة. يابا اللي حصل ده ما يتسكتش عليه. يعني عاوز نعمل ايه؟ تقتل زايد. وهو كان ضربها على ايدها وقال لها اتطلقي من جوزك بالتزوير وتعالي اتجوزيني. امال مين اللي قال لها؟ مخها، طمعها وغدرها هم اللي خلوها عملت كده. محدش شجعها الا زايد. وانا احط رقبتي في حبل المشنقة علشانهم ليه؟ ها؟ حاول تنسى، حاول، وانا كمان هحاول.
من يوم اللي حصل ما حصل وانا ساكت ومستني نزولك اجازه بفارغ الصبر عشان ننتقم لكرامتنا منه. هاني، اشوف وشك بخير يا هاني. كنت موجودة ساعة زايد من قتل؟ ايوه، كنت في الحمام بشغل الغسالة. شفتي القاتل ولا لمحتي شكله؟ لا شفته ولا لمحت شكله. انا طلعت اجري من الحمام على صرخة زايد، واول ما وصلت لباب الشقة لقيته مرمي على الارض غرقان في دمه، وجنبه الانبوبة الفاضية والانبوبة المليان. محدش من الجيران شاف اللي حصل؟ كلهم طلعوا من شققهم بعد ما اختفى اللي قتله. مين اللي متعود يبدلك انبوبة البوتاجاز؟ اي حد يا بسمعه بيخبط على الانابيب في الشارع انده يغير لي الانبوبة. مش فاكرة اشكال اللي غيروا لك انابيب قبل كده؟ وحتى لو فاكراه ما ظنش حد فيهم يعمل العملة السودة دي. وبعدين لا انا ولا المرحوم ندهنا لحد يغير لنا الانبوبة. امال القاتل عرف منين انكم محتاجين انبوبة مليانة غاز؟ يا بيه اللي جاب الانبوبة ده جاي وقصد يقتل جوزي. برضو ما جاوبتيش على سؤالي. انا اعرف بقى يطلع مين؟ ده ما فيش حد يعرف الحكاية دي الا مين؟ معقولة يعملها؟ لا مش ممكن، مستحيل. يا ستي اتكلمي. مين؟ هاني ابني، اصله كان عندي بيزورني امبارح وهو ماشي قلت له شوف لي اي حد في سكتك وانت مروح اسكندرية يكون عنده انابيب غاز وبعتهولي بانبوبة. وابنك ده عايش معاكي ولا لوحده؟ لا لوحده، اصل انا اتجوزت جار ابوه وهو عايش لوحده في شقة في اسكندرية. وابوه؟ ايوه ابوه بيشتغل في الخليج يا بيه، وكان في اجازة وسافر من 10 ايام. شقة اسكندرية عنوانها ايه؟ هقول لك يا بيه. الإنكار مش هيفيدك يا هاني. يا سيادة الوكيل أنا بريء. محدش غيرك كان يعرف إن والدتك محتاجة الأنبوبة بوتاجاز مليانة. وده معناه إن أنا اللي قتلت زايد؟ ما هو اللي قتله استغل المعلومة دي ونفذ جريمته. مش محتمل زايد كان مكلف حد يجيب له الأنبوبة دي؟ التحريات بتأكد العكس. أنا منكرش إن والدتي طلبت مني أجيب لها أنبوبة لما زرتها قبل اللي حصل بيوم، بس والله ما لقيت حد في سكتي وأنا راجع اسكندرية، وقلت أكيد هي هتتصرف. المعلومة دي يا هاني وصلت للقاتل عن طريقك، يعني لو مش أنت اللي قتلت زايد فعلى الأقل تعرف القاتل. أنا لا قتلت ولا أعرف اللي قتله يا سيادة الوكيل. يعني مصمم على كلامك؟ أيوة مصمم. طيب امضي هنا على أقوالك. حاضر. قررت النيابة حبس المدعو هاني غريب محمود منوعات 4 الراديو أيام على ذمة حصريات التحقيق، درامية، ويراعى تجديد الحبس في الميعاد. خدوا يا عسكري. ابني كذاب يا حضرة الضابط. طبعا كذاب، وعشان كده النيابة حبسته على ذمة التحقيق. لكن تفتكري ان ابنك ممكن يقتل زايد؟ لا، ابني ما قتلوش. امال مين اللي قتله؟ اللي ابني بلغه ان انا محتاجة انبوبة وجابها لحد باب الشقة، واول ما شاف زايد ضربوا بيها على دماغه واترمى على الارض ما حطش منطق. وضحي كلامك اكتر لو سمحتي. ما فيش حد قتل زايد يا بيلا امان، اصل عامل صحوبية مع ابني وبيعرف منه كل اسراري. برضه مش فاهم. انا هفهمك كل حاجة يا بيه. إمام بريء، وثبت التحريات وشهادة الشهود إنه كان في بيته وقت الحادث. وغريب جوزها الأولاني أثبت في جوازات المطار إنه سافر قبل الحادث ب10 أيام. الحقيقة أنا ما زلت مصمم إن السر مع هاني ولازم يتكلم. دي مهمتك أنت بقى يا سيادة المقدم. أنا هبذل قصارى جهدي وأوصل للسر ده، وأوعدك يا سيادة الوكيل إن القاتل هيكون واقف قدامك خلال أيام. وأنا مستني. مفاجأة مش كده؟ ما ترد يا هاني. طبعا ما كنتش متوقع اننا نعرف ان والدك رجع من السفر قبل الحادث بيومين عشان ينتقم ويقتل زايد. ابويا ما قتلش حد، انا اللي قتلت. لا يا هاني، لا يا ابني، انت لسه قدامك المستقبل، لكن انا خلاص انتهيت، واكرم لي اتعدم او اموت في السجن بدل ما اعيش بيت. منوعات الراديو حصريات درامية. درامية. صريح بانك القاتل يا غريب. الحقيقة
أنا ما كانش في حسابي أقتله. أنا بعد ما قال لي هاني إن والدته كلفته يجيب لها أنبوبة غاز مليانة، عجبتني الفكرة، قلت فرصة أخد لها الأنبوبة، وأول ما رن الجرس وتفتح لي الباب أضربها بيها وأقتلها. لكن لما طلع لي زايد ما فكرتش وضربته بيها. لازم أفيش غل يرتاح، بس كنت هرتاح أكتر لو هي انقتلت. أنا راجع مخصوص من الخليج علشان أقتلها. اللي زيها موتوا أحسن. أيوة موتوا أحسن. عندك كلام تاني عاوز تقوله يا غريب؟ أيوة، اللي عاوز أقوله إن ابن هاني ملوش يد في اللي حصل ده أبدا، وكفاية عليه الاكتئاب اللي جال، وهيعيش العمر كله يتعالج منه. إلا لله. وهكذا يا حضرات المستشارين انتهت أحداث القضية باعتراف القاتل اعترافا صريحا تفصيليا، ويمثل أمام عدالتكم لمعاقبته وفقا لمواد الاتهام جزاء وفاقا لما اقترفت يداه، والأمر مفوض لعدالتكم. رفعت الجلسة. الحكم بعد الاطلاع على مواد الاتهام والمداولة قانونا، حكمت المحكمة حضوريا بمعاقبة المتهم غريب محمود بالأشغال الشاقة المؤبدة نظير ما نسب إليه. رفعت الجلسة. محكمة. فتحت الجلسة، والجلسة مخصصة لسماع مرافعة النيابة. هيئة المحكمة الموقرة، ليس من الضرورة أن يكون الشق الجنائي هو الركيزة التي تقوم عليها الجريمة، ولكن هذا الزمن الخرب أفرز أبعادا اجتماعية واقتصادية أصبحت هي الدافع الأكبر لارتكاب معظم الجرائم. ولكن من أبرز هذه الدوافع التي أصبحت تمد شريان الجريمة بالكثير من الحوادث بل والكوارث البشرية كلمة أصبحنا نسمعها بغزارة في الآونة الأخيرة، ألا وهي البطالة. تلك الكلمة متعددة الحروف في نطقها، ولكنها متعددة الأبعاد والمعاني في مضمونها. وسنعرض وقائع القضية لنعرف مغزى وتأثير البطالة على مسرح الجريمة. ايوه يا مامي، صحيتي بدري ليه؟ امبارح ما سهرتش في الكافيتيريا، مرة من نفسي انام بدري واصحى بدري. بقولك ايه يا ريهام، انا وديت الزرع اللي عندي في البيت للكافيتيريا، ممكن تعدي على سيلفانا وتجيبي من عندها 4 شوالي فيكس كبار؟ اوكي يا مامي، هقضي كام مشوار واروح لسيلفانا اجيب لك الزرع. باي. وبعدين بقى لحقتي تنامي يا مامي؟ دول كلهم ساعتين اللي اتأخرتهم، والعمل دلوقت. خلاص اسيب الزرع قدام الشقة وهي لما تصحى تاخده. كويس، صحيت يا ماما. ماما ايه ده؟ الحقوني ممكن تتمسكي شوية يا مدام ريهام؟ عايزين ناخد مجموعة معلومات وبسرعة، احنا الثانية ممكن تفرق معانا. غصب عني يا حضرة الضابط، الموقف صعب قوي قوي. اشوف امي مذبوحة وتترمي عليا وهي بتموت. عمري ما كنت اتخيل المنظر ده في يوم من الايام. قدر الله وما شاء فعل. هي والدتك مدام نريمان كانت عايشة لوحدها في الفيلا اللي اتقتلت فيها؟ احنا
احنا من اصل يوناني. والدي كان جه مصر مع جدي، اشتروا الكافيتيريا اللي بتديرها ماما دلوقتي بعد وفاة بابا من 5 سنين. وحضرتك مش عايشة معاها؟ انا مضيفة جوية وعندي شقة لوحدي لاني اتطلقت من 2 سنين ومش دايما موجودة في اسكندرية. طيب لو سألتك السؤال التقليدي، والدتك لها أعداء؟ في حد معين ممكن توجهي له أي اتهام؟ إيه؟ يعني أصل مامي واضح إن عندك معلومات مهمة. أعتقد إنك لازم تقولي كل حاجة تعرفيها، الصغيرة قبل الكبيرة. طالما المسألة وصلت للقتل فأنا لازم أتكلم. يا ريت. بعد بابي ما مات كنت متخيلة إن مامي هتحزن عليه جامد، خصوصا إن بابي كان إنسان حبوب وحنين وعمره تقريبا ما زعلها. لكن للأسف مامي بسرعة جدا قلعت الأسود واهتمت بإنها تغير أكتر من لوك، حتى هدومها بقت كلها كاجوال، لدرجة إني حسيت إنها بتحاول تصغر نفسها بأي شكل. وفي يوم رحت لها الكافيتيريا وقبل ما أدخل مكتبها سمعت. ايه رأيك في النيو لوك ده يا تامر؟ يا سلام، غاية في الشياكة يا مدام ناني. حضرتك كده بالكتير قوي عندك 20 سنة. وانت يا تامر عندك كم سنة؟ ليه السؤال ده دلوقتي؟ أنا عندي 27. يعني أنا كده مناسبة لك؟ إزاي بس يا مدام نريمان؟ حضرتك مناسبة ليا في إيه يعني؟ ما حضرتك صاحبة الكافيتيريا وأنا حيالله بشتغل عندك ويتر. أنا مش فاهم قصد حضرتك. خلاص يا حبيبي أنا أفهمك. بعد ما تخلص شغل في شفت بالليل تعدي عليا في الفيلا، بس اوعى تقول لحد من زمايلك. هلو مامي. ريري حبيبتي انت جيتي؟ طيب يا تامر اخرج انت دلوقتي وانا هبقى اشوف موضوعك. انا سمعت حضرتك بتطلبي من تامر انه يعدي عليكي في الفيلا، ممكن اعرف ليه؟ مامي المواضيع دي انا بدأت اقلق منها. ده كده مش اول شاب تخليه يقرب بالشكل ده. ريهام الولاد دول اصغر منك وانا بربي جيل جديد من الشباب، مش اكتر ولا اقل. المعلومة دي غاية في الأهمية، وممكن تكون خيط نقدر نوصل من خلاله لأشياء كتير تكشف لنا المستور في القضية. أنا بحييكي على جرأتك يا مدام ريهام، وليا طلب أخير عندك. اتفضل، أنا تحت أمرك. تقولي لي أسماء جميع العاملين في الكافيتيريا دلوقتي وقبل كده، بس يا ريت ما تنسيش حد. أنا برضو قاتل الست اللي بيتي لمدة 10 سنين كان مفتوح من فلوسها، واللي عيالي اتربوا من خيرها. حضرتك يا بيه شايفني وش قتل؟ ما أنا لو شفتك ما كنتش اتهمتك، أنا كنت قدمتك للمحاكمة على طول. لكن اللي بيخليني اتهمك إن التحريات أثبتت وجود خلاف بينك وبين مدام نريمان انتهى بطردك. ده صحيح، ياما أصحاب شغل بيختلفوا مع الكاست بتاعهم، لكن ما بتوصلش للقتل. لكن ممكن توصل للسرقة. يعني ايه يا سيادة الموكيل؟ يعني المجني عليها وجدنا دولابها مكسور ومتاخد منه 15,000 جنيه، بنتها كانت جايباهم لها من البنك قبلها بيوم. وانا ايه دخل بده كله؟ انت اختلفت معاها بسبب خصمها لجزء من مرتبك. الموضوع ده كررته معاك اكتر من مرة لغاية ما طردتك، فانت فكرت انك تاخد حقك اللي اتخصم وتاخد كمان بطارك منها فقتلتها. والله العظيم ما حصل. انا هحكي لحضرتك الموقف اللي سبت الكافيتيريا بسببه، ولو اي حد غيري كان لازم يمشي والارزاق على الله. الست نريمان او مدام ناني الله يرحمها بقى بعد جوزها ما مات لا مؤاخذة بدأت تتصاب. يعني ايه تتصاب؟ هقول لحضرتك. انت يظهر عليك عجزت يا بيومي وما بقتش تركز في شغلك كويس. انا يا مدام ليه؟ حصل حاجة مني؟ حاجات كذا شكوى قدمها الزباين بخصوص الأكل، يا إما مش بيتبل كويس، يا إما مش عوض، أو يا إما يكون كمان يا إما إيه يا مدام؟
أنا بيومي البرنس طباخ البشوات والبهوات لمدة 50 سنة. مش هعرف أطبخ أكل كافيتيريا صغيرة زي بتاعت حضرتك؟ يعني إيه؟ أنا بكذب؟ بتغلط في شغلك وبتغلط كمان في أخلاقك؟ طب مخصوب منك التيبس بتاع الشهر ده كله يا بيومي. لا الشهر ده ولا الشهر اللي بعده. أنا آخري معاك النهاردة. الموضوع زاد عن حده قوي وأنا ساكت مش عاوز أتكلم. الحكاية مش حكاية أكل ناقص ولا زايد، الحكاية حضرتك عارفاها كويس. تقصد إيه يا راجل يا خرفان أنت؟ الله يسامحك على ذوقك وأدبك. أنا همشي من سكات، وممكن حضرتك تجيبي كريم واحد من طباخين أول امبارح اللي ما يعرفش يفرق بين المحشي والمسلوق وتحطيه مكاني. براحتك، أنت حرة في ملكك وأخلاقك، لكن مش حرة بقى بإنك تتطاولي عليا. أنت فاهمة؟ امشي، اخرج بره، اخرج بره بره. فهمت قصدي يا سيادة الوكيل؟ ربنا حليم ستار. قصدك انها افتعلت معاك الموقف ده عشان تجيب اللي اسمه كريم مكانك. بالظبط كده. ومش كريم وبس، وغيره وغيره. والغريب ان معظمهم انا اللي جايبهم ومدربهم. اتاريها كانت بتطلب مني اجيب شباب بحجة انها تديهم فرص شغل. لكن هي كانت بتستغلهم استغلال تاني. على العموم انا هصدقك مؤقتا، والتحريات ما زالت شغالة وهي اللي هتثبت الحقيقة. الله يرحمها، كانت ست كريمة جدا جدا وبتحب الشباب وتقف جنبهم وتساعدهم. حرام عليه اللي عمل فيها كده، منه لله. والله منه لله. غريبة ان ده يبقى رأيك في مدام نريمان يا تامر، رغم انها طردتك من الكافتيريا. انا ما اتطردتش، انا مشيت بمزاجي. حسيت اني خلاص مش قادر اكمل. بعد ما اخدت بكالوريوس تجارة وما لقيتش شغل، قابلت ان اغسل اطباق في كافيتيريا نانا. اهي شغلانة جابها لي عم بيومي الطباخ، اصله يبقى جارنا وابو خطيبتي. لغاية ما زهقت وحبيت ان اشتغل في تخصصي بقى. بس التحريات اثبتت انك فعلا اتطردت بتاريخ 15/4/2006، يعني قبل قتل نريمان ب4 شهور، وإنها كعادتها لما تحب تمشي أي واحد من اللي بيشتغلوا عندها تمشيه بشكل علني. بس فعلا وللأمانة هي ما طردتنيش. أيوة، دي كانت بتحبني وبتعزني، يمكن كمان أكتر من ناس كتير قوي في الكافيتيريا. وإيه يا تامر؟ كانت بتدي لك حوافز أكتر من غيرك؟ ولما جابت شاب جديد بدأت معاملتها معاك تتغير، وبدأت أنت تغير وتتضايق لغاية ما طردتك، ونويت لها على نية سيئة انتهت بقتلها. لا، ما حصلش. أنا ما أقدرش أقتلها، دي صاحبة فضل كبير قوي عليا. تامر، إيه الخرابيش اللي في إيدك دي؟ أنا لما سمعت خبر موت مدام نانا ما قدرتش أصدق، وانهارت ووقعت على ترابيزة بوزها حديد. طيب يا أستاذ تامر، تقدر تروح أنت دلوقتي، ولما نعوزك هنبعت لك. تامر يا تامر، انت يا ابني، ايه ده؟ انت بتطلع في الروح ولا ايه؟ انت يا ابني الساعه بقت 11، ما تقوم. انت مش بتقول عندك مقابله في شركه هيحددوا لك فيها مرتب والعمو؟ ده بيصفر. تامر، عايز ايه يا خالد؟ عايز ايه؟ مش رايح يا سيدي، انا مش رايح ومش عاوز اشتغل. ممكن تسيبني انام بقى ولا مش ممكن؟ لا اله الا الله يا ابني، استهدى بالله يا ابني. انت من يوم الست نانا دي ما اتقتلت وانت على طول مكروب وحزين. هي يا ابني كانت من بقية عيلتك، خلاص عمرها لحد كده. وبعدين دي كانت اخرتها معاك منيلة وطرداك من الكافيتيريا ما تقولش طرداك يا خالد، ماشي؟ انا اللي سبت الكافيتيريا بمزاجي، ولو ان عمك بيومي بيقول غير كده. طيب اخويا، انا غلطان اني جيت وصحيتك. كمل نومك، كمل وذنبك على جنبك. بقول لك يا سي تامر، انا ما احبش اخرج مع حد وهو مكشر، خصوصا بقى اذا كان الحد ده يبقى خطيبي. انا مش مكشر، بس حاسس اني مخنوق شويه. الوضع في البلد بالنسبه للشباب، وحياة ابوك ما تكملش. السيره دي بقى شكلها وحش قوي، ملهاش لا حل ولا نهايه. خلينا بقى نحس بكلمتين حب كده يفرحونا بالقعده الحلوه دي، بدل الخطه الخمسيه اللي بتولد كل يوم والتاني خطط وخطط وخطط لحد ما بقت قد كده. تصدقي ان انت بنت جدعه؟ ليه؟ ايه الثقه دي؟
عشان وافقتي ترتبطي بيا، وانا بشتغل تنطيط في تنطيط، ما عنديش شغلانه ثابته. الظروف اتغيرت ولازم نعيش اليوم زي ما هو من غير حسابات. اللي قبلينا كانوا أهدى، احنا بقى كل يوم والتاني في تغييرات. علشان كده صعب جدا نحدد هدف، فاللي تغلب بيه العب بيه. الله عليكي، والله العظيم مش خساره فيكي يا مديحه، قاعده في فندق 5 ليالي. استرها يا رب. انا مرضتش اسالك من الاول هو احنا جينا هنا غلط ولا تهنا، لان شكلك كده ما كانش يطمن خالص. احنا اخرنا هنا بقى كوبايتين الشاي دول، مش كده؟ يا سلام. شاي متر لو سمحت، عايزين العشاء. تامر، هو الفندق ده تبع اسم ايه؟ يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. خطوه عزيزه مدام ريهام. الله يخليك يا عم بيومي. انا الحقيقه مش عارفه ابدا منين، لكن انت راجل طيب وتستاهل كل خير. في حاجه يا بنتي؟ اتكلمي، انا تحت امرك. انا جيت لك انت بالتحديد يا عم بيومي علشان استسمحك تاخد المبلغ ده مني. مبلغ ايه يا مدام ريهام؟ انا عارفه ان مامي جرحتك قدام كل الناس في الكافيتيريا، ومش عاوزه اقول انها اهانتك، وانت كنت اكبر واطيب واحد اشتغل معانا، ما شفناش منك حاجه وحشه طول 10 سنين. كتر خيرك يا بنتي، والله يسامح المؤذي. والدتك خلاص ما يجوش عليها الا الرحمه، حتى بعد ما ماتت اتهموني كمان بقت لها. ما هو ده اللي حز فيا اكتر، وقلت لازم اجي اطيب خاطرك. ارجوك يا عم بيومي اعتبر المبلغ ده مكافأة نهاية الخدمة. بعدين البوليس يكون مراقبني ولا مراقبك ويعتبروني سرقت الفلوس دي ولا حاجة. بلاش يا بنتي بلاش. ما تخافش، البوليس تقريبا عارف القاتل وقريب جدا هيتقبض عليه. ايه صحيح القاتل اتعرف؟ يا ما انت كريم يا رب. انا ما قلتش انه اتعرف، لكن تقريبا. المهم ما تزعلش من اللي حصل، وسلامي المديح. باي باي. 7000 8000 9000 10000 يبقى كده مهر مديحة الدفع. ابدأ بقى يا عم بيومي في شراء العفش، وتامر اخويا هيبدأ في تجهيز الشقة. طب وانت هتقعد معاهم برضو ولا هتعيش فين؟ انا هتصرف يا عم بيومي. اهو هشوف لي شقة مفروشة ولا ايجار جديد. طيب وانا كمان حاجة اقعد معاه؟ ده انت تنورني يا عم بيومي. ربنا يخلي مديحة وتامر ويسعدهم، احنا ملناش غيرهم. ما انتوا هتاخدوا مديحة والبيت هيفضى عليا. اتفضل يا خالد. شكرا يا دوحة. قوليلي تحبي تتجوزي في اخر الصيف ولا اول الشتاء؟ هو تامر حط فلوس المكافأة بتاعة المرحوم والده كلها في المهر ده؟ ويا ريته كان يقدر يحط اكتر من كده. ده انتي ضفرك برقبته، ده انتي متربية في وسطينا من وانتي قد كده. غريبة، بس احنا ما اتفقناش على كده. اللي تشوفوه حوالك بقت تحير قوي يا تامر. خير يا عم بيومي، طلبت مقابلتي ليه؟ فيه شوية حاجات حصلت معايا أنا ومديحة بنتي مش مريحانا، فكان لازم يعني نيجي لحضرتك ونقول لك. ايه هي الحاجات دي؟ أنا مخطوبة لتامر من حوالي 3 سنين. وكنا متفقين إننا ما ناخدش أي مليم من حد ونشيل الجوازة كلها على كتافنا من الألف للياء. وبعدين؟ من كام يوم جت الست ريهام بنت المرحومة نانا وادتني 5000 جنيه، يعني على سبيل الاعتذار على اللي عملته أمها معايا، فشكرتها وأخدتهم. كويس. حصل ايه بعد كده؟ أخو تامر جاء عندنا ودفع 10,000 جنيه مهر، رغم إننا ما كناش متفقين إن الجوازة تتم بالشكل ده. ايه علاقة القضية بالجوازة بتاعتكم؟ لما أخدت الفلوس من أخو تامر ودخلت حطيتهم مع الفلوس اللي اديتهم لي ريهام، لقينا إن الفلوس أعدادها متوالية، يعني متاخدة من خزنة واحدة في البنك. ده بالإضافة إن تامر في الفترة الأخيرة مصروفه زاد جدا. هات الفلوس يا عم بيومي نكشف عليها وبعدين نعمل اللازم. تامر فين يا خالد؟ راح مسابقة في الشركة الجديدة بتاعت المحمول. في حاجة حضرة الضابط؟ طيب ممكن توريني المطبخ بتاعكم؟ مطبخ؟ ليه حضرتك جعان ولا يمكن تكون عايز تشرب شاي؟ دلوقتي تعرف. منوعات الراديو
حلو قوي طقم السكاكين ده مصري ولا مستورد؟ لا مصري، وبعدين ده بتاع امي داخله بيه وهي عروسه. بس ده ناقص سكينه. الله يسامحه تامر، اخدها يقطع بيها سلك الدش ما رجعهاش. البلكونه دي اللي بابها من هنا ممكن يتنشر فيها؟ ايوه. ما يكونش حضرتك معاك حاجه مبلوله عاوزنا ننشرها لك؟ دي ايه يا حضره الظابط؟ دي بتطل على الجنينه. الحبل ده بقيته عندك؟ ايوه، بكره كبيره اخدها تامر يلف بيها صناديق ابو واحد صاحبه طالع عمره. الباسكت ده بيتحط فيه الزباله؟ جامده نوعيه الكياس اللي فيه دي، مش كده؟ ايوه. حضره الظابط انت وغوشتني، اعمل معروف قول لي فيه ايه. دلائل كتير من اول القضيه كانت بتاكد انك انت القاتل يا تامر. اولا طرد نريمان لك من الكافتيريا. ثانيا الخرابيش الموجوده في ايدك نتيجه مقاومه المجني عليها لك. ثالثا انكارك وكذبك لسبب وجود الخرابيش دي. رابعا الفلوس اللي دفعتها مهر لخطيبتك. خامسا السكينة المستخدمة في الجريمة والحبل وكيس النايلون، كلها تفاصيل بتحوطك لغاية ما وقعت. كان لازم اقتلها. ايوه كان لازم اقتلها. بعد ما اتعلقت بيها وحبيتها غدرت بيا. احكي لنا بقى ازاي ده حصل. تامر حبيبي، انت بقالك سنة كاملة عايش في حلم اسمه ناني، مش كده؟ طبعا طبعا، ومش عاوز الحلم ده يخلص ابدا. انت عمرك سمعت عن حد بينام ما يقومش الا اذا مات؟ تقصدي؟ خلاص الحلم لازم ينتهي، تفوق تصحى وتسيب غيرك يحلم. انت بتقولي ايه؟ ده انا كنت ولد صوتك ما يعلاش، كلامك ما يلبخش، عينيك ما تترفعش. انا هديلك 2000 جنيه مكافأة وتقول لي باي باي يا ناني، فاهم؟ طب ليه كده؟ انا عملت حاجة زعلتك؟ ليه بعد ما اتعلقت بيكي ترميني كده؟ بس انا مش هتحايل عليكي ولا هخضع لك. انا هفضحك في الكافيتيريا كلها وهقول لهم انك متجوزاني عرفي. اخرس يا كلب، انت اتجننت؟ انا متجوزاك عرفي؟ انا اكبر من كده بكتير. امال ايه اللي بينا ده؟ نوع من انواع الحرية. انتوا فيكوا العرق الشرقي اللي مش ممكن يعرف يسمي العلاقات دي. ودلوقتي اخرج بره يا تامر وما تشوفش وشك تاني. وفعلا ما شافتش وشك تاني لانك قتلتها واستريحت من ذلها وغدرها بيك. القتل شوية عليها. دي عاملة زي القنبلة العنقودية، بتنفجر مرة واحدة بس، لكن الشظايا بتاعتها بتدمر كل وقت. راقبتها فترة طويلة وعرفت انها طلبت فلوس تجيبها لها ريهام. حبيت استفيد منها واشرب من دمها واخد حقي بالزيادة كمان. دخلت من بلكونة الجنينة وكانت هي لسه صاحية. فاجئتها وربطت ايديها بالحبل وبعد كده ذبحتها. تفتكر يا تامر انك هتلحق تستفيد بالفلوس اللي خدتها ولا القضاء هيكون اسرع في الحكم عليك؟ محكمة. بعد الاطلاع على الأوراق وسماع شهادة الشهود وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع وبعد الاطلاع على مواد قانون العقوبات وبعد الرجوع إلى رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على تامر حسنين لبيب بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة.